Réussir mon bac. Un pas vers l'avenir. عالسلامة ومرحبا بكم في روسيو من باك. معكم عمر القراتي. اليوم باش نشوفوا اخر شابيتر ونشوفوا الطرق متاع تري متاع ان فيكتور. فما 5 طرق متاع تري اللي هما لازمنا نحفظوهم: تري بار رومبلاسمون، تري بار بيرميتاسيون، تري ابول، تري بار كونتاج، تري بار انسيرسيون. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا التيوري متاع الطرق هذوما متاع التري ونمبليمونتيو زوز منهم اللي هما تري بار رومبلاسمون تري بار كونتاج. به نبداو بالتري بار رومبلاسمون. التري بار رومبلاسمون بالنسبه للفيكتور في، نتصوروا اللي احنا عندنا فيكتور هكا في او تي ا بي ال او اس، نحبوا نعملوا له التري متاعو خرجوه منظم. التري بار رومبلاسمون على الاول تلوج لنا على الماكسيموم متاع الفيكتور هذا اللي هو تي، تسجله في فاريابل ومن بعد تدخل في بوكل فور وتلوج على المينيموم اللي هو هنا مثلا على الاول ليتيراسيون الاولى هي ا، وتحطه في فيكتور اخر دبليو. دبليو هو الفيكتور في تري، معناها فيكتور في فينال. تلوج على المينيمال تحطه ا هنا، تحط اصغر اليمون اللي هو ا. وبعد علاش هو تسمى الالغوريثم هذا بتري بار رومبلاسمون؟ خاطر تعوضوا باكبر حاجه التي. دونك كيما قلنا التي هي مسجله، تعوضها في الاتيراسيون اللي بعدها بالتي باش ما نعاودوش نشوفوها الأ. كيف تقعد تلوج على أصغر حاجة. هنا لقات البي، بعد لقات الأو، وتحطهم في الدبليو حتى لين يكمل التري متاع الفيكتور في ونتحصلوا على الدبليو. دونك هذا هو التري بار رومبلاسمون. الفي ابري رومبلاسمون يكون تي يتعبى بالماكسيموم متاعو. فما زاد تري بار بيرميتاسيون. هنا نشوفوا اكزامبل كيف ناخذوا فيكتور في بنفس لي زيليمون التابلة ونشوف كيفاش يخدم. بالنسبة للتري بار بيرميتاسيون ديما تلوج على أصغر حاجة، تلوج على أصغر حاجة في بارتي من الفيكتور. كما نقولوا هنا شدت ال E وال A، عملت لهم بيرميتاسيون ومن بعد عملت لهم بيرميتاسيون بعد تعديت هذا الانديس اي وهذا الانديس جي. دونك بدلت الاي بالجي ومن بعد تعديت عملت انكريمونتاسيون للاي ولات في الثانية، وبقات تلوج على أصغر حاجة في البارتي اللي بعدها. معناها تقسم التابلو بالنسبة للتري بار بيرميتاسيون، تقسم التابلو لدو بارتي اللي هي بارتي هنا ما فيها حتى شيء وهنا البارتي ما فيها التابلو كامل، وتلوج على لي دو زيليمون. هنا عودت الأو بالأ، بعد التابلو تقسم لدو بارتي، الأ هنا والبارتي الثانية هي هذه. بعد تشد أول إليمون في البارتي الثانية وتلوج على أصغر إليمون في البارتي الثانية وتعوضوا. دونك واضح ديما تقسم التابلو لدو بارتي، تشد الإليمون الأول في متاع الدوزيام بارتي وتلوج على أصغر إليمون في الدوزيام بارتي وتعوضوا بالإليمون الأول متاع الدوزيام بارتي حتى لين الفي يولي تري. الحاجة الباقية في التري بار بيرميتاسيون اللي هو ما نستحقوش فيكتور آخر كما في التري بار رومبلاسمون. في التري بار رومبلاسمون استحقينا الفيكتور دبليو، ولكن هنا في التري بار بيرميتاسيون باش يصير التري في بلاص في الفي، معناها مش نستحقوا فاريابل أخرى. فما زاد طريقة أخرى متاع تري اللي هي تري ابول. تري ابول هي طريقة غير مستعملة برشا،
تشبه التري بار بيرميتاسيون، لكن مش مستعمل برشا دونك مش نحكيو فيها برشا. ولكن بالنسبه للديفينيسيون نتاعها تلقاوها على الانترنت ولا تلقاوها على السيت نتاعنا réussirmonbac.com. نمشيو الطريقه نتاع تري مهمه برشا ومستعمله برشا في الدومين نتاع لي زالغوريثم، تري بار كونتاج. كيفاش هذا التري بار كونتاج؟ فما الفيكتور في اللي دخلناه وعنده لي زانديس نتاعو مرتبين من 1 11 ل7، والهدف نتاعنا هو التري نتاع الفي. في تري فينال هو باش يطلع في الدبليو في. وكيفاش تصير الحكايه؟ يبدا يشد ليليمون كما تشوفوا هنا في الالغوريثم، بعد نفسره لكم في الكود. يشد ليليمون ويشوف قداش من نومبر بعده اصغر منه. مثلا هنا نشوفوا الاو ونشوفوا التابلو اللي بعده نلقاو الا والبي هو اصغر منه. دونك هنا البوزيسيون نتاعو على الاول 1 يزيدها انكريمونطاسيون يزيدوها بزوز. بالنسبه للتي يمشي يشوف الانكريمونطاسيون نتاعو الساعه 3 خاطر ياخذ ديما الحاجه نتاع ياخذ ديما الانديس نتاع اللي قبله. دونك هنا ولات 3 خدام نتاع الاو، ومن بعد يشوف قداش من حاجه اصغر منه. بالطبيعه تي اكبر حاجه، دونك باش نزيدو 3 بلس 4 اللي هي تطلع 7. بالنسبه للتري بار انسيرسيون باش نحكيو فيها في فيديو اخرى خاطرها تستحق وقت، والامبليمونطاسيون نتاعها تستحق نفسروا كيفاش نعملوا الابديت نتاع الميزاجور دان فيكتور. نمشيو تو الامبليمونطاسيون تاع تري بار رومبلاسمون تري بار كونتاج. هنا كتبت الجوريثم يعمل تري. نشوفوا الساعه المين بروجرام. به بالنسبه للمين بروجرام على الاول حاجه ماهيش مهمه برشا. عملنا اونطري باش ناخذ نعملوا سيزي نتاع الفيكتور اللي نحبوا نعملوا له تري. عملنا رايت اونطري لا ديمونسيون دو فيكتور فيك، حطيناه في الديمونسيون ريدالين، ومن بعد عملنا بوكل وايل بقينا نقراو في لي زيليمون نتاع الفيكتور فيك احنا باش ندخلوه باش يكون فيكتور نون تري، بخاطر احنا الهدف نتاعنا باش نعملوا التري نتاع الفيكتور. دونك الفيكتور نون تري هو فيك، ومن بعد نعاودو نكتبوا هنا عاودت كتبت لي زيليمون الموجودين في الفيكتور فيك حتىش لهنا جوست باش بيان فيزواليزي. ومن بعد باش ناديو البروغرام نتاعنا المين بروغرام باش ينادي بروسيدور اسمها تري رومبلاسمون. بالنسبه لتري رومبلاسمون الانبوت نتاعو هو فيك اللي هو فيكتور نون تري، والاوتبوت نتاعو هو فيك فينال اللي هو فيك نون تري. هادو هما زوج فاريابل، ويلزمنا زاد ندخلو ديمونسيون باش نستعملوها في البروسيدور تري رومبلاسمون. وفي الاخر باش نعاود نكتب الفيك فينال باش نشوفوا اسكو الالغوريثم تاعنا يخدم صحيح ولا. توا نشوفوا البروسيدور تري رومبلاسمون، شوفوا كيفاش صارت لامبليمونطاسيون. تري رومبلاسمون بالنسبه لتري رومبلاسمون تستعمل دو فونكسيون كيما قلنا الساعه كيما شفتوا التي هو الماكسيموم تاع الفيكتور نتاعنا. دونك يلزمنا فونكسيون امبليمونتيها تلوج على الماكسيموم نتاع الفي، ندخلوا لها الفيكتور في والديمونسيون نتاعو في ان. هنا اسامي الفاريابل نتاع البروسيدور. وبالنسبه للفونكسيون هذه ماكسيموم تلقاو الامبليمونطاسيون نتاعها هنا. ماكسيموم تلوج على الماكسيموم في الفيكتور. به ومن بعد كيما قلنا
تمشي بعد نعملوا بوكل فور، تمشي من اول الفيكتور لاخر الفيكتور، وكل مرة تلوج على الانديس نتاع ليليمون مينيمال. كي تلقى الانديس معناها هذه الفونكسيون اند مين ترجعنا تشد تاخذ الفيكتور في وديمونسيون نتاعو وترجعنا الانديس نتاع ليليمون مينيمال في الفي. كي نلقاو ليليمون مينيمال نتاعو نحطوه في الدبليو اللي هو من بعد باش يولي دبليو، هذا هو الفيكتور تي. ونبدلو كيما قلنا احنا نستعملوا في التري بار رومبلاسمون، دونك نبدلو ليليمون هذا بماكسيموم بالماكسيموم نتاعو باش ما عادش يدور لنا ليليمون لقيناه. وعن طريق البوكل فور هذه يصير التري ودبليو يكبر من واحد حتى في ان موان، يقعد ليليمون الاخراني يلزمنا نكتبوه اللي هو الماكس. اللي الماكس يلزمنا نكتبوه معناها بعد ما نكملوا البوكل فور يلزمنا نكتبوا الماكس في اخر دبليو. نعملوا توا كومبيلاسيون ونشوف كيفاش اسكو البروغرام تاعنا يخدم صحيح ولا لا. اوكي اكزيكيوشن، قال لنا انتري لا ديمونسيون دو فيكتور فيك، ندخلوا له 5، انتري لا فالور 1، نحطوه اي حاجه 4 بعد 24 ولا 23 2 50 100 ولا خلينا نحطوها 1 باش نشوفوا ناخذ اكزامبل به. خرجنا لي زيلمون دو نوتر فيكتور نونطري كيما حطيناه معنا كيما دخلناه معنا 4 هنا 5 إليمون 4 حتى ل 1 4 23 2 51. بعد عملنا التري بار رومبلاسمون 1 2 4 23 50. هذا بالنسبة للتري بار رومبلاسمون. توا نحبو نشوفو لامبليمونطاسيون تاع تري بار كونتاج. دونك امبليمونتيت بروسيدور اسمها تري بار كونتاج، نبدلو هنا في المين بروغرام تري بار رومبلاسمون تري كونتاج ونشوفو لامبليمونطاسيون تاع تري كونتاج بروسيدور كيفاش امبليمونتيناها به. كما قلنا على الاول احنا عندنا الفيكتور في نونطري ديمونسيون هذه في ان، الدبليو في هو الفيكتور فينال تري، عندنا كيلك فاريابل لازم نستعملوه في البروسيدور اي وكا، وعندنا اند هو شو اسمه الفيكتور نتاع الانديس كما شفناه الساعه في الاكزامبل. على الاول نعملوا انيسياليزاسيون تاع الفيكتور انديس كلهم بار 1، وبعد نعملوا الميزاجور نتاع الانت. دونك نبداو من اي حتى من 1 حتى في ان موان 1، ومن بعد نشدوا الفيكا ونشوفوها اسكو اصغر من اللي بعدها ولا معناها نشدوا إليمون ونشوفوا اصغر ونشوفوا نتستيو لي زيليمون اللي بعده الكل. اذا ليليمون اللي بعده اصغر منه نزيدوا بالنسبه للانديس نتاعو نزيدوا 1 هكاك حتى لين نكملوا لي زيليمون الكل. يولي الانديس الفيكتور انت ميزاجور ومن بعد نقوموا بترتيب دبليو حسب الانديس حسب الفيكتور انت. دونك هنا انت عندنا بلاست ليليمون اي في الدبليو، هذا هو نتستيوها تو نشوفوها اسكو تخدم صح ولا لا. في اكزيكيوشن كيف نعمل نفس الاكزامبل نتاع التري بار رومبلاسمون، نشوفوها تعطينا نفس الريزلتا ولا. الساعة دخلنا 2 23 45 في 1
50. عادتهم لنا كيف مرتبين فيك ابري تري 1 2 23 45 50. دونك صحيحة. هذا بالنسبة لليوم. كما قلت لكم فما 5 ميثود نتاع تري بار رومبلاسمون، تري بار بيرميتاسيون، تري بول، تري بار كونتاج، تري بار انسيرسيون. اليوم شفنا التيوري نتاع 4 تري الاولين، وامبليمونتينا التري بار رومبلاسمون والتري بار كونتاج. وبالنسبة للتري بار انسيرسيون تشوفوها في الفيديو القادم. بالنسبة للكود تلقاوها على ريوسيرمونباك.com وحتى في الديسكريبسيون في الفيديو، الديسكريبسيون تاع الفيديو. إذا عندكم أي استفسار تنجموا تبعثوا لنا إيميل ولا تكتبوا لنا كومنتير. ميرسي.